ايا سيدي، بركة سيدي عبد السلام. اي ماني مولود في سيدي عبد السلام انا، والخدمة نتاعي رقاص ومزاوي. ومن بعد توا سيد احترفت من ال domaine نتاع الاسلام. عاد فيها واحد ياباني، ياباني كي تقول ياباني يعني متطور، انسان متطور ياباني، ça veut dire متطور، معناتها مخ اخر، معناتها niveau اخر. هو راهو كي يحكي على الوسخ وعلى النسخ ويحكي على التوحش. هو راهو مسكين مش مليك عليكم ولا حاجة، يعرف فما حاجة ce qu'on appelle l'autodérision. L'autodérision شو معناتها؟ هو يسحبكم مثقفين، tellement مثقفين و tellement باهيين، وشوف الديكور وشوف البنات حطايط وبلوندا بحذاه وكل شيء، يسحب روحه في اوروبا. هو عاد كي يحكي هو مدوا له فيشه وقالوا له قول، قال هو الفكرة فكرته جا وحده ياباني دخل تلفزه خامجه تونسية، قال لهم دخلوني عندكم دبروا لي البلاصة باش تحطوني مع مزاودي. هو في باله معناتها الناس مثقفة، donc دخلنا في l'autodérision، معناتها الشعب يتمنيك على روحه، كيما الفرنسيس يتمنيكوا على رواحهم، اليهود يتمنيكوا على رواحهم، يعملوا كت على رواحهم، الفرنسيس كيف كيف. قام له الاخر بسيدو عبد السلام وشبر من سيدو عبد السلام اليابان كلها، فكيفاه ترى؟ كيف فاش شو وقت يا رب سيدك عبد السلام تولد في دير رب الحمري، تولد في دير رب انت، اليابان عندها déjà 6000 سنة حضارة. وقت الكعبة نتاع دير ربك مازالت ما تبناش، وقمت هكا وقف شو مقوم ربك، تهسترت وتجي للطفله تقول لها استعرفي عضلاتك، وجاي نستعرف عضلاتكم انتوما غادي، غرت على دينك على سيدك عبد الخرا، والياباني يضحك عليك، يضحك. كان عاودوا تفرجوا فيها شوفوا الياباني كيفاش يضحك عليه، وفي ضحكته عليه ضحك علي انا. باهية l'autodérision والشعب اللي يضحك على روحه، معناتها قابل للتطور، فايق بالعوج نتاعو ويحب يصلحه، ويصلح بالتفدليك وبالنكته، c'est pédagogique. يا انا نوفل الورتاني كيفاش 72% من نساء، وزدت عليها كلمة العاديات، تو في كلمة العاديات les femmes normales ما عندها حتى معنى علميا، هذه في البحث الاجتماعي وفي الستاتستيقا ما عنده حتى كلمة، هذه rubrique femme normale. قال لك 72% من ال femmes normales ما ينجموش يشدوا سر اكثر من 48 ساعة. حتى حد ما انفجر قال شتت. وشكون قال لك دراسة؟ شكون عامل ربها دراسة؟ عملتها الكعبة، المعهد الكعبة، معهد الكعبة والطب النبوي والقبر النبوي الشريف هو اللي خرجها هذيا. عادك سيدي عبد السلام هاك اللي يشطح حنش الخرام تاع الزبي، قال كون، قال سبحان الله، ما هو قال ناقصات عقلا ودينا، فهمتني؟ والرجال زبابون على النساء، فهمت؟ عاد هو هاك العلم اثبت ان المراة خرية. انا امي انا ولاد القحبه، امي انا مش سر بركة، مش سر بركة، هو سبي. انسانه ما تعرفش سر، ورجالنا شنو؟ بالعكس، يا بالحرام انا نأتمنى مراة ولا نأتمنى راجل. خاطر الراجل اول ما يفكر يجاوب بشيء، المسلم العربي يا القوري لا لا، بشرفي لا لا، مع نحكي مع المسلم. انا علاش تحشيت لي راهو؟ انا وقت علاش تحشاهولي كاس اسمه نتاع التكتل ومحسن مرزوق وحمى الهمامي الحمام لا من الاول سب فيه وكلا non شكري وشكري ومحسن مرزوق وكل والتكتل وغيره، ما كل soi-disant démocrates حشاولي نسخابكم متطورين. انا قلت من 91 ل 2010 صحيح عاد الشعب التونسي صحيح، و surtout عاد l'intelligentsia معناتها c'est bon، معناتها نسخابهم تطوروا كيفي انا. J'avais penser qu'ils avaient pris de l'envergure depuis معناتها. كيفاش 72% من نساء بقر؟ معناتها شو معناتها كلمة العاديات؟ معناتها ما قراوش أو في أوروبا كل قارين. ايش نعملوا ترى؟ شو نسميوهم؟ Les femmes anormalement anormales. شوف يا نوفل الورتاني، بصراحة أنت في التلفزة t'es moche، وفي الدنيا كيفاه؟ أنا نحب نعرف مرتك اللي واش معاك بصراحة، خاطر أنت قالوا لك صحابك ذكي برشا وتقرا برشا. C'est pas vrai، c'est pas vrai، تكذب وسفيه، تكذب وسفيه، ما عندك حتى مستوى ثقافي. وهذه دراسة علمية ما ندير رب معهد الكعبة للوبنة. يحرق زب ورمها في التلفزة التونسية متاع الزبي، هذاك المزاودي بتاع الزبي حناش الخرا يثقف الشعب ويسب في الراجل شبر من سيد وعبد الخرا اشرف من اليابان. لا فما واحد قال يقول ويو، لا باش نقولها الويو، لا من اللي يدير ربكم خنزير ولا حلوف ويو putain c'est le نا منايكين خنازير هذا ندير ربكم. وفما des رجال اعمال يدفعوا عنهم، يعديوا عندهم في ال pub، شركات تونسية تعدي عندهم في ال pub، تقتلوا في الشعب يرد القحبه. سب لي في امي يا ولد الميبونه مباشر 72%، والاخر يقول سبحان الله. لا باش نقولها وتبارتاجيو لكم في الزبي. شوفوا شو عصبه لكم ولله، هي لله تتقال عصبه لكم ولله، مو اللي هو محمد الزبي تقراو لي فيه، ينعن دين والديكم، ينعن دين والديكم. L'autodérision c'est sanitaire، كي واحد يبدا يتمنيك على روحه هذاك علامة صحية انه انسان قابل للتطور ويقبل النقد ولو في شكل سخرية. علاش انتوما قتلتوا الناس هذوما تاع شارلي ابدو؟ ما تعرفوش الفدلكه، ما تعرفوش، تعرفوا لا تاخذكم في دين الله رأفة، أشداء على ترم الله متاع ربكم، ينعن دين رب والديكم الكل، ينعن دين رب والديكم الكل. اليابان أنا ماذا بيا خادم الحرمين متاعك اللي تمشي تم ما شو ما تقبلوا قبلتوا تحجوا تحت هو يحكم فيها ولا خادم الخريتين نتاع دين ربكم. ينجم يقول السفير الياباني يقول له راهو الحجرة السوداء نتاع الكعبة نتاع الزبي اللي كانوا قبل النساء يحطوا فيها صرامهم اي يجيهم المحيض نساء تاع محمد تعهد هو يجيهم المحيض يسخابوا غاديك ال bébé، donc ال bébé هذاك يمشيو بالدم هذاك يمشيو يحكوا عصوصهم في الحجرة نتاع الكعبة بالدم نتاع رب اسمه اللي راجل طريق الشر، العادة الشهرية اللي هو على الشكل هكا يسمونه كي الزبور هي pour la fécondité باش تحبل وكل شيء. واسم جبل عرفه، شو معناتها عرفه؟ قراو شو معناتها عرفه. جبل عرفه معناتها قبل العرب كانوا يتلمدوا فيه الكل نساء ورجال عاري ولابس ويعملوا partouze gigantesque méga partouze، يحبوا على اثراء النسل، عندهم طقوس. توا انتوما كي القحاب في عرفه وصحابه وزبي و20000 دولار وخمج ودين والديكم ونسخ. يلي معرسه مع الورتاني برجولية tu jouis bien avec lui ولي t'es heureuse. كي تقوم الصباح تشوف رب شفاف وعينيه ودير رب صلوعه دير رب وكرشه وترمته راه كله ازرق دير ربه، فرحانة تتقحب على زبوبنا. ولا عندك انا ما c'est la mode Paris تو في تونس bah oui trois quarts نتاعكم مطهرين، اكثر من trois quarts 99% مطهرين، donc éjaculation précoce. راجلي فيسع ركب يعمل تك تك كل بوفسيه يا ربو كل فلوس، ايه الطهارة منيكه ناكم في كل شيء حتى في زبوبكم. بقينا اللي ذكي ال mental le sexe c'est là ça se passe là pas là. Allez, allez vous faire enculer, bande de ploucs.